نبداو بلو تكست هيستوريك. لو تكست هيستوريك هو دائما الموضوع الاول في السوجي تاع الباك، يعني خيرت لي كيسيون اللي يتعاودوا دائما نلقاوهم. نبداو بسم الله. لا كيسيون الاولى كان لي لو في هيستوريك غلاتي او بيان راكونتي. كي قلنا لو في هيستوريك يعني شنو هي الحادثه او بيان ليفينمون اللي راهو يحكي عليها لو تكست. حنا ما نروحوش نخرجوا يعني ليفينمون برك، لازم نقولوا ليفينمون لا دات تاعو لو ليو و لي بيرسوناج. باغ اكزومبل يهضروا على مظاهرات من ياماي، نقولوا les manifestations de 8 mai 1945 à Guelmas Deif Kharrata. Les personnages c'est par le peuple algérien. هذه الأولى. Deuxième, يقول لك à quelle époque ou bien la période renvoie le fait raconté. حنايا كي يقول لك واش من ليبوك عندنا زوج، عندنا يا اما تكون من 1830 jusqu'à 1954 اللي هي حتكون بوندون لا كولونيزاسيون française en Algérie، ou bien تكون من 54 ل 62 نقولوا بوندون لا غير d'Algérie. حنا نروحو نشوفو وشنو هو ليفينمون اللي يحكيو عليه، نشوفو لا دات تاعو، بعد هذيك لا دات نشوفو واش من المجال تنتمي ليه، اسكو هذا ولا هذا. La troisième question يقول لك l'auteur du texte est un. وقتاش نقولوا journaliste؟ نقولوا جورناليست نروحو نشوفو لا سورس. في لا سورس اذا لقينا لا دات كومبلي، واش معنى لا دات كومبلي؟ نلقاو فيها لو جور لو موا و لاني، بيسك جوست في لي جورنال اللي يكتبوا لا دات كومبلي نعرفو بلي لوتور جورناليست. وقتاش نعرفو بلي لوتور ان تيموان؟ نروحو لا بروميير باراغراف. في الباراغراف نيميرو 1 نلقاو لي برونون جو نو ما il me dit، نلقاو هادو اللي يعودوا على لوتور صافي ان تيموان، معناتها لوتور كان شاهد في هذاك ليفينمون. وقتاش نقولوا هيستوريان؟ نقولوا هيستوريان نروحو تاني لا سورس نلقاو لو تيتر، نقراو لو تيتر تاع لو ليفر اللي داو منه هذا لو تكست. اذا لقينا لو تيتر يعني عنده ريلاسيون مع لو تام، باغ اكزومبل العنوان تاع هذا الكتاب سي لي غير مونديال، واللي يكون يهضر لنا على لا بروميير غير مونديال، ولا يعني عندهم ريلاسيون. وقتاش نقولوا رومانسيان و écrivain كي يكون لو تيتر تاع لو ليفر ما عنده aucune relation مع لو تام. باغ اكزومبل يسمي لو ليفر تاعو لي ميزيرابل وهو يحكي على ان اوتر سوجي، سو ما كاش ريلاسيون ما بيناتهم. وقتاش نقولوا ريفولوسيونير كي يكون هذاك لو بيرسون دار لا غير، شارك في لا غير، تلك يكون ان تيموان، يكون مجاهد او بيان يعني شارك في لا غير وراه يحكي. لا كاتريام كيسيون سي لي مارك دو سوبجيكتيفيتي. يسقسونا بزاف يقولوا لك لوتور ايتيل بريزون دون لو تكست، حنا نقولوا وي. احنا نروحو نشوفو دائما لي برونون، نقولوا اذا لقينا جو نو مو موا ولا هادو لي برونون صافي نقولوا الي بريزون. مي كاين دي زوتر انديس كي نلقاوهم نعرفوا بلي لوتور تاعنا راهو بريزون، تلكو لي زاديكتيف. نلقاو في لو تكست تاعنا دي بليزيور ادجكتيف اللي راح يوصفوا لنا هذاك الحدث. نلقاو لي زادفيرب، لي زادفيرب اللي هما اللي يخلصوا بمون كيما سوفاجمون. عندنا لي موداليزاتور، هادو لي موداليزاتور نحفظوهم كيما جامي، توجور، انفان، سورتو، سي سور، دوماج، نحفظوهم. عندنا لا سينكيام كيسيون سي لا فيزي كومونيكاتيف. لا فيزي كومونيكاتيف تتحفظ هي دائما كي مدونا لو تكست هيستوريك هي انفورماتيف، مي ما نقولوش جوست انفورماتيف، يفوكو نشرحو. واش نشرحو؟ عندنا هنايا يعني كان نشرحو فيهم. الاولى نقولوا la visée communicative c'est informatif car l'auteur il dénonce. وقتاش نقولوا dénonce؟ كيكون يحكي لنا على حاجه هو راه كونتر يعني يندد. par exemple نقولوا il dénonce la barbarie de l'armée française, la mort, la torture, la violence, les manifestations. l'essentiel حاجه هو راه كونتر هذيك الحاجه راه يحكي عليها. دوزيام نقولوا il rend hommage. وقتاش نقولوا il rend hommage؟ كيكون يحكي على ان بيرسوناج، ان غون مجاهد، ان غون هيستوريان، يكون يحكي على ان بيرسون سيلابر. نقولوا il rend hommage ce personne كي اللي دار كدا وكدا في هذاك ليفينمون، ولا il commémore le.
هنا نقولوا لا دات باغ اكزومبل كيما في الباك تاع 2018 مدوا لهم لو 8 ماي مدوا لهم مظاهره 8 ماي وفي لافان كتب لهم aujourd'hui le 8 mai 2018 on a يعني on a revivre on a كيفاش نقولوا عاودنا تفكرنا هذا ليفينمون درنا احياء للذكرى او يقولوا مع التالي عاود قالهم بلي ودي رانا شوفوا شعل جاز وكامل ثورة عاود ضحك عليها هنا نقولوا بلي دار إحياء ذكرى لو 8 ماي من 1945 وعندنا نقولوا il dévoile la vérité sur le sujet. حنا وقتاش نقولوا كيكون عندنا إحصائيات كيكون لو تكست تاعنا فيه بزاف أعداد وأرقام ثم نقولوا بلي il dévoile la vérité sur je sais pas le nombre des morts pendant هذا l'événement ولا عندنا la question de synthèse. La question de synthèse elle était très importante ودائما يمدوها في السوجي تاع الباك وتكون لا كيسيون تاليه وعليها من 2 ل 3 بوين. وشنو هي؟ يمدونا اون فراز ويقولوا لنا اكسبليكي لا فراز اون 2 3 لين. حنا واش نقولوا بلي جو سا با ما عنديش ان فوكابيلار فرونسي ما نديرهاش مي نو ما يحسبوش على لي فوت دورتوغراف ما يحسبوش على لي فوت دو كونجوغيزون يحسبوا على حاجه واحده يحسبوا على ليدي اللي استخرجتهم انت من هذيك لا فراز صح. عمديت لكم دي فراز دوك نديروا هذه ليكزامبل صح كيما هنا قال لك لي فام نو بلوري با ال ريست كالم. هذه لا فراز جبتها من ان تكست كانوا يحكيو فيه على لي فام كي يقتلوا لهم لي بارون تاعهم او بيان لي زونفو تاعهم يبكوش ساو. حنا لا فراز تاعنا نقراوها تري بيان لي فام نو بلوري با ال ريست كالم. من بعد نروحوا لي مو كلي لي فام واش هما لي فام الجيريان او بيان لي فام فرونساز ولا وشنو ساو لي فام الجيريان نو بلوري با. Et les femmes qui ne pleurent pas, ils sont courageuses, ils sont fortes. Elles restent calmes. Elles restent calmes, c'est-à-dire elles étaient fières de leur mari, elles étaient fières de leurs enfants, de leur papa. Elles étaient fières de leur famille en général. صح. احنا باش نشرحوا لا فراز دائما نبداو بواحد من هادو ثلاثه. نبداو نقولوا dans cette phrase l'auteur veut dire que نشرحوا ou bien à mon avis je crois que personnellement je vois que كيما في هذه la phrase واش درنا. Dans cette phrase l'auteur veut dire que les femmes algériennes sont des femmes courageuses, fortes avec S, fortes et fières de leurs enfants, maris, leurs parents. Elles ne veulent pas de montrer leurs faibles. C'est ça, 3 lignes وكافية. mais دائما il faut نبداوها بوحدة من هذا. par exemple نروحوا لهذه الجملة اللي درتها من قبل قال لك la colonisation a entraîné des conséquences graves en Algérie. قلنا نقراوها تري بيان ومن بعد نروحوا نخرجوا لي مو كلي صح. la colonisation كي قلنا en Algérie ça fait française يعني l'armée française a entraîné des conséquences graves يعني des conséquences négatives. نمدوا des exemples على هادو لي conséquences telles que la pauvreté, la famine. يعني نمدوا شنو هما لي كونسيكونس وشنو هما هادو لي كونسيكونس نيجاتيف او بيان غراف اللي خلاوها في الجيري. نقولوا لو بوبل الجيريان il souffre و سي سا. نستخدموا وحده من هذه ونخرجوا لي موكلي نعاودوا نسمعوها. لا كيسيون اللي من بعد ودي دائما تتسقسى مالغريتو ماشي تكست هيستوريك ولا هيستوريك ارغيمونتاتيف او بيان لابريل دائما نلقاو يقول لك اكوا رونفوا لي برونون صح. نبداو بالجو. جو عندك دو يا اما تعود على لو تيموان يا اما على لوتور. وقتاش نقولوا جو تعود على لو تيموان. تعود على لو تيموان كي نلقاو جو داخل لي غيومي تاع الهضره يعني هذه سي اون بارول. لو تيموان كيكون حياضر. لو تيموان كيكون حياضر يعني يقولوا باغ اكزومبل حسيبه بن بوعلي دو بوين elle dit دو بوين تقول جو سا با. كي تلقاو جو داخل لي غيومي صافي تعود على لو تيموان. كي تلقاو جو ليبر ما عندها دون لو تكست مايش داخل غيومي ما يدخل حتى حاجه سيتادير حتعود على لوتور. نروحوا نو كيف كيما جو برك يكونوا في البلوريال. نو نقولوا على نقدروا يكون ان تيموان واحد مع لي كومباني نيون تاعو يقدروا يكونوا بزاف دي تيموان تنلقاوها داخل لي غيومي ولا تعود على لوتور ودي كومباني تاعو اذا كانت ليبر في لو تكست. وعندنا الايكغيك.
هذه الإغراء دي فوا يقول لك كي رونفوا تعود دائما على ان ليو. سواء نتوما من تلقاو هذه الإغراء روحوا لافراز اللي قبلها، من تلقاو لو ليو هذاك هو. عندنا اون دائما ترومبلاسي ان سي او دي. كيفاش؟ درت لكم اكزومبل، قال لك il y a des dégâts le peuple en a souffre. صح، هايليك هنايا في هذه لافراز. حنا ما نشوفوش لافراز اللي راهي فيها نشوفو لافراز اللي قبلها. il y a des dégâts، il هي لو sujet، هي لو verbe، des dégâts هي لو complément d'objet direct. سواء تعود على هذا. روحوا لافراز اللي قبلها تجبدوا وراه لو سي او دي، هذاك هو اللي تعود عليه. صح. عندنا cela و ceci دائما يعودوا على اون ايدي. قراو لافراز، روحوا لافراز اللي قبلها شوفوا ليدي تعود عليها. عندنا celle-ci و ceci هادو دائما يعودوا على الكلمه اللي جوست قبلها. صح. celle-ci كيكون نون féminin pluriel، ceci نون masculin pluriel. عندنا تان on تعود على une action، يعني ماشي تعود على une action، من l'action نعرفو on على من تعود. par exemple قلنا on a torturé le prisonnier. صح. وراه le verbe torturer. on شكون هما لي بيرسون اللي حيعذبوا؟ سو هما لو سولدا لارمي فرونسي. سو من لو فيرب تعرفوا شكون هو لي بيرسون اللي يدير هذيك لاكسيون. هنايا تعود على لو سولدا او بيان لارمي فرونساز. l'exemple deuxième on a gagné le match. gagné يعني شكون هما لي بيرسون اللي يقدروا يربحوا لو ماتش؟ لي جوار. سو on تعود على لي جوار. في لو تكست هيستوريك on تعود على لوتور مع لي كومباني تاعو، مي سي كومباني. des fois elle était rare من طيح هذه لا كيسيون مي des fois طيح à quoi renvoie aujourd'hui. نلقاو aujourd'hui في لو تكست يقول لك à quoi renvoie. تروحوا دائما لا سورس تلقاو لاني تقولوا رونفو هذيك لاني جو سي با 1950 1962 تكتبوا لاني هذا مكان. و دي فوا يسقسونا كال لي لو رول دو هادو لي دو بوين يعني يختلف لو رول تاعها تو ديبون على واش كاين موراها. اذا لقينا دو بوين ولقينا كاين دي غومي معناتها لونيميراسيون يعني كاين ترقيم يعدد لنا في صوالح. إذا لقينا دو بوين ولقينا ديريكت اون فراز سامبل صافي ديكسبليكاسيون. إذا لقينا دو بوين ولقينا فيرغول فوقها بوين فيرغول بوين ليلوستراسيون يتم دي زيكزامبل. عندنا هادو لي دو كيسيون هما يتشابهوا شويه. قالك relever du texte de mots qui désignent la grève. هنايا ممش لي شون ليكسيكال فوزي بيان اتونسيون. كيقول لك كي ديزين معناتها كي رومبلاس يعني pour éviter la répétition ممش لي شون ليكسيكال. كيقول لك كي رونفوا هنايا نروحو نجبدو لو شون ليكسيكال. يعني جيسبر كو يعني ديتو دي زيدي على لي كيسيون اللي طرحوهم لنا في لو تكست هيستوريك. دوك ان شاء الله نديرو لي دو تكست اللي بقاو لنا لارغيمونطاتيف و لابيل، نديرو دي كونط روندو.